حياك الله. اشكرك. حياكم الله. حقيقة أنا أريد أسألكم كلكم، أنتم تشتكون على الله أم تشتكون إلى الله؟ إلى الله. أحسنتم، تشتكون إلى الله. هذه الحكومة بأفرادها جميعا، باوعوا لهم كلهم، نظارته شمسية، سيارته مصفحة مظللة، قاعد ورا الصبات ما يسمعكم. هاي حقيقة المفروض كل العراقيين شنو؟ تعالج الفساد بالفساد؟ لا يعالج الفساد بالفساد. هؤلاء المفسدون متحدون، يتحدونك انت العراقي، فاسد ويتحدى، بدليل انه ينقلك من فساد الى فساد، وينطيك الدليل ويعطيك البرهان وينطيك ان حكم الفساد ايش قد، هو يعلمك به ويقول لك ايش ما تسوي. انت الشعب لا حول ولا قوة، وانا الفاسد وانا المفتر مثل فرعون. يعني يفتح لك الباب ويقول لك روح، يقول لك نعم نعم، يقول لك انا فاسد وانا ابوك وانا ادوخك من سد الموصل لتمن الفاسد الى ان النعالات مال عديله عدوله، وهكذا، ومستمر المسلسل عليكم يوميا مسلسل، ويدوخونكم ايش ما تحجون يزيدون. والنوب شنو انتم ايش راح تسوون؟ راح تمشون اسراركم، مطالبكم اللي انتم محتاجينها راح يسوونها ضد، بالضد عنك. ردت ترفع راتبك يقطعون راتبك، ردت رعاية صحية يدخلوا لك انواع الامراض والفيروسات زين، شو تريد؟ ماي حلو جابوا لك وين المي الخابط الوسخ ذبوه عليك. فهذا ضديه، احنا ما ادري نشكي الى الله مو احسن. استاذ مصطفى انت هم اللي حقيقة انت مليت واحنا ملينا، والفضائيات ملت والاعلام مل، ماكو غير احنا شنو نصوم؟ نصوم نعم، نصوم 3 ايام ونشكو الى الله رب العالمين، هو المنتقم الجبار. اما انت سنوات العجاف هذا امرها يختلف، لكن من ترى اليتيم تبكي، أنا على يقين أنتم كلكم تبكون من تشوفون اليتيم والأرملة والمحروم، تشوفون أهل الموصل وأهل ديالى وأهل العمارة وأهل البصرة تبكون، لأن الوطنية بقلوبكم، كلكم وطنيين. هم جايين يقتلون هاي الروح اللي عندك، وحدة العراق تضرهم، وحدتكم تضرهم، وعيكم نعم نعم، هاي الضر، هذا سهم في عيون الفاسدين، أنت قاعد تعريهم. وأنا حقيقة ولو أنا أتمنى الشهادة على هالموقف هذا، هددونا وما يهددونا حقيقة لا نخاف، واحتقلونا وشدونا بالعلم العراقي وقال لي خلي العلم العراقي يفيدك مو تمام؟ قتلوا اخوي، قتلوا اخوي الاصغر وما يهمنا، ونطلع ارواح وارواح واجساد واجساد في سبيل العراق. تحية للعراق وللعراقيين من شماله الى جنوبه. احسنتم. وهذه هاي الحكومة الكردية جزاكم الله خير، هاي الحكومة الكردية ايضا استعماريه ويراد لها تفليش واعاده نظر بقراراتها، وهذا الشعب الكردي شعبنا وناسنا واهلنا ومصاهرين وياه، لا يعزون الشعب الكردي عنا، والاعلام كلها اعلامنا، ونحن نفتخر بالعلم الكردي والعلم العراقي وياه، مو مشكلة. هذا العلم مو مشكلة عمي، رفع العلم وتخفيض العلم مو مشكلة، المهم نفوسكم، الاعلام اللي بقلوبكم شنو هي؟ الله وقت ما تحية لك، تحية، جزاكم الله خير الجزاء. حياك الله.